أملاح بزح ساعن بزح منقدن كدم نبوتاتنا ونبيات كيلو تزارو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي ملغت يوهانس معراف كلتي فقدي عسرتو كلتي كسع فقدي عسرتو شوعتي بكأي حتياتكم من تسم كريستوس حد يقولكم يمو اسحفلكم اللغو أتما بوتات نتخاب مجمر تاز نبرة فليتكم وإيكم مو اسحفلكم اللغو أتما قباز نتوكوي شعركم وإيكم مو اسحفلكم اللغو أتم قلعو نبو سلزفلتكم واسحفلكم اللغو أتما بوتات نتخاب مجمر تاز نبرة فليتكم وإيكم مو اسحفلكم اللغو أتما قباز برتعا سلزخونكمن على أملاخ بخاتكم ينبر سلزلون نتي أكوين سلسعركم ون صحيفلكم اللغو نعلم ويس نتي أب علم زلو أي تفتو حدا كوانا علم من تفتوا فقري أبو يبلون كمي كلتي أب علم زلو فتوى السجان كفؤ تمنيت عينن بحبتغا عبو يمخانن كاب علم ينبر كاب أبو أيكونن علمن أتو كلو فتوتان حلفايو أتفقد أملاخ زقبر جنا نزل علم ينبر كلاي نباب كم مزمور داويت مزمور 96 فقدي حديق فقدي عسرتو سلسته نجزابيهر حدش مزمور زمرو أم مدري تنبرو كل خاتكم نجزابيهر زمرولو نجزابيهر زمرو أمسجنوه معت نسو خمزة حننا أبسرو كبرو أما أكل أحزاب نغرو تأمراتو أما أكل كلهم هزبتات أزنتو እግዚአብሔር ዓቢይ እዩ ብዙሕ ምስጋና ኸኣ ዝግብኦ እዩ ካብ ኩሎም ኣማልኽቲ ዝኸበረ እዩ ኩሎም ኣማልኽቲ ኣሕዛብ ኮንቱ እዮም እግዚአብሔር ግና ሰማያት ገበረ ግርማን ክብርን ይኸቦ መቕደሱ ኸኣ ብሓይልን ጽባቐን ምሉእ እዩ ህዝቢ ዓለም ኩልኻትኩም ንእግዚአብሔር ኣመስግንዎ ክብርን ሓይልን ናቱ እዩ እሞ ንእግዚአብሔር ኣመስግንዎ ነቲ ክቡር ስም እግዚአብሔር ኣመስግንዎ مسوات حزكم نابيت مقدسو اتو اتو قدسو خونه اغزابيهر كغلص كله سجدلو اب عالم زلهم كل خاتكم اقبنيو انقطقطو نهزاب اغزابيهر نغوسيو نعالم ابصنع سلسرتا اكتنا وصنيا نحزبتات كا بقنعنا كفردومي الكم نغروم سمياتي تحقسو مدرون باحي بلا بحرن اب ازلون الليبل مرورن أبعزر كلن باهي بلوم كلاتهم أوام دور أبقن إغزابيهر إلى الكبلو يوم كمي إغزابيهر نعلم كفرد كمزيو نهزب عالم بفتحن بغن عنان كفر دوميو سالساي نباب كونجل لقواس معراف كلتي كفقدي سلاسان شدشتن كسع فقدي 4 كاب نجد أسير حنا أتبهال قوال فانيل أزيا زارقت نبيت نبرت ካብ ድንግልና ሒዛ ድማ ምስ ሰባያ 7 ዓመት ገበረት ንሳ 84 ዓመት ዝዕድሚኣ መበለት ነበረት ካብ ቤት መቕደስ ከይወፀት ከዓ ብጾምን ብጸሎትን ለይትን መዓልትን ንኣምላኽ ተገልግል ነበረት ንሳ እውን ሽዑ ናብኡ መፅያ ንኣምላኽ ኣመስግነቶ ነቶም ምድሓን ኢየሩሳሌም ጽበዩ ኩሎም ከዓ ብዛዕባኡ ተዛረበቶም ከምቲ ሕጊ እግዚአብሔር ዝእዝዞ ኩሉ ምስ ፈጸሙ ንገሊላ ናብ ናዝሬት ዓዶም ተመልሱ እቲ ሕፃን ዓቤ ጥበብ መሊእዎውን ደልደለ ጸጋ ኣምላኽ ድማ ኣብኡ ነበረ እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ተመስገነ ይሁን